اما بالنسبه لكابتن صياد قبطان هشام السيد شبكه وسناره، فاحنا حقيقي مش فاهمين قوي، انت رحاله وبتسافر ولا بحار وعايش نص حياتك في البحر، ولا بتقدم وجبات معظمها سمك، وجبات بحريه؟ انت مين فيهم يا هشام؟ هو الموضوع معقد شويه ورايح جاي، فيعني كان في سفر كتير طب هقولها يعني بسرعه كده. اول حاجه فتحت مطعم انا وابويا الله يرحمه يمكن 99، وبعدين سافرت اوروبا زي اي حد مخلص الجامعه وفرحان. سافرت اتعلمت شويه طبخ وقطعت بطاطس وبصل، ويعني كانت العمليه ايه، وما اتبسطتش. رجعت كملت غطس، وابتديت بقى موضوع الغطس عمال يعني بطبخ كتير على المراكب، وبفهم بقى السويسي بيطبخ ازاي، والاسكندراني والاسماعيلي والبورسعيدي. لميت شويه أيوة كويس قوي. يعني كانت الغيه الطبخ ولا الصيد؟ لا الصيد ده جه بعد كده، لان الغطاسين عامه ما بيحبوش الصيد، لان ده احنا بنعتبر السمك ده حاجه بتشتغل معانا، فما ينفعش اتفرج. انا بدرس غطس، فما ينفعش افرج الناس على السمك وارجع في المطعم بالليل اكله، فالموضوع كان معقد شويه. فالمهم وبعدين علشان تاثر الموضوع، بعد ما رجعت كملت غطس، وواحد من اصدقائي قال لي احنا هنفتح قناه طبيخ، عايز تجرب؟ قلت له ماشي. انا كنت عملت كام اعلان وكام فاشن شو وحاجات كده، اللي هو لو رمشت مش هتلحق تشوفني، حاجات خفيفه حاجات اللي هي انا وبعدين قال لي هنعمل، فقلت لا له معجباني يا هشام، وانت بقى على المركب واقف جنب الشراع، يبقى موديل برضه شويه يعني عملت شويه الحاجات ماشي يعني تمام يعني الحمد لله. حظي كان موفق جدا. وبعدين عملت البايلوت، او اللي هو الحاجه اللي هي اللي بتخلي فيها حلقه تجربه، فاعجبوا جدا بالفكره. وبما ان انا غطاس، فانا فاهم في عائلات السمك وشكل السمك، وده بياخد وقت قد ايه في الطبخ. فالمهم ايه، ابتدى الموضوع، حظي كان حلو وكملت. كنت اعتقد ان انا بعد حضرتك اول يوم في سفره، كنت مبسوط جدا. بعديها بقى سافرت، ابتديت اخد كورسز بقى في سويسرا والنمسا وكان حظي حلو قوي. كل ما اسافر في بلد اقابل حد ميشلان ستار شيف، فياخدني اعمل تريننج معاه. انا ببقى رايح اتفسح يعني، مخلص الكورس بتاعي، وبعد كده ايه الاقي ايه، لقيت نفسي اعمل يعني تريننج في مطعم كبير جدا واطلع بشهاده. فلقيت العمليه ايه يعني اتظبطت جدا، ورجعت بقيت حتى لما بقول معلومه عن علم وعن تجربه. هعمل النهارده طاجن بوري جزل، وهعمل معاها سلطه فواكه بالجرجير، وهعمل معاها سمك لوط بالهريسه والبطاطس. البطاطس بقى هتاخد اللسعه بتاعت النار، وهتاخد طعم الحراق من الهريسه. انت بتصور حلقاتك في الاماكن اللي انت مقيم فيها، ولا بتسافر مخصوص للطبخه؟ لا بسافر مخصوص. بسافر احنا والتيم كله بنسافر نسجل السيزون كله. انا عندي احساس انه كلهم يعني برضو بيحقدوا عليك شويه، كلهم يعني من البيت للاستوديو، من الاستوديو للبيت، انت الوحيد اللي بتطلع البيتان واخد حمام شمس. خليني اوضح لحضرتك، ده حقيقي والله. على طول شمس جاهز عليك كل شويه ببلد. ايوه كل شويه يروح ياكل حاجه مختلفه، وكل شويه يقعد على البحر. ده حتى ما بيختارش لبس، بيطلع بالشورت والتيشيرت يعني مش الجو بيبقى حر جدا. لا بس بيبقى شغل قوي. لا انت بتصيف وبتشتي على فكره. لازم تسمع الحقيقه، لازم تسمع ان زمايلك متضايقين منك. ده كله حر ورطوبه. لا حر، والموضوع بيبقى صعب. انت متعاطفه معايا؟ مين اللي حر ورطوبه؟ لا حرام حر ورطوبه. انا عايزه اروح حر ورطوبه. هي عايزه شهر 8 بيبقى صعب جدا الموضوع. الاداره توديها حر ورطوبه، هي موافقه. ما انت بتروح من الناحيه الثانيه، بتروح عند تتدفى، ناحيه تصيف ناحيه الدفى. طبعا يعني ما ينفعش يبقى شغل بس على الناس. على فكره معلومه بس على الماشي، لا عامل مضحك صداقه. لا عيني بقعد على البحر. انا بس عايزه اقول ان في صداقه بس نائر ونقير ما بين الشرشابي وما بين التلي، يعني هم من قبل الهوا جايين مع بعض. عشان هي مش عارفه مصلحتها،
هي مش عارفه مش عارفه مصلحتها. مصلحتها. طول النهار تبعت لي في بوستات اتعلمي يا ماما، اللي بتعمليه ده غلط يا ماما. بتنقرزك. طول النهار. بس انت يا غدا اكيد ما بتسكتيش. لا بسكتش. بصي بكتب لها عريضه تكتب لي تحت ايه، معلش معلش معلش. رحت عملت لها ستيكرز بتوع الواتساب دول، هي صورتها وهي بص عامله كده ومكتوب تحتيها معلش معلش. تعرفي ان انا طيبه. كل شويه ابعت. عظيمه يا غاده، ما بتفوتيش. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.